الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، حياك حيل ابو جاسم، شلونك؟ يعطيك العافيه، شلونك، اخبارك؟ هاي الاخبار مال السيارة داقه بيك الناقصه. بالشارع تدق بيها الناقصات، مو يم البيت. زين حبيبي، اكو هن طريقتين او هن ثلاثه، يعني بالاصل ما نريد نقول اثنين، نقول ثلاثه. ثلاثه، تجيب من ال junkyard هاي الجوزه السوداء. زين، السوداء، بس تشوف كم wire بيها، تضبطهن. زين، وتجيب لك وحده، okay؟ هاي وحده. مو جوز ام المفتاح، ام المفتاح لان تجي بيها مثل المغناطيس، من تخلي ال switch مثل الشريحه، يعني على مود تشتغل مال امان. اعرف، بس تقصدك شلون هاي انت من شغلت وما اشتغلت ومن هالسوالف. اي. هي هاي. قصدك هاي انت ما تريد هاي، تريد الجوز السوداء السوداء. السوداء، اي، السوداء ما بيها شريحه. هاي كاظها بيدي انا. اي هاي، بس تشوف كم wire بيها بالضبط. تمام، هاي عوفنا هاي الأول. الطريقة الاصلية يعني. اي، احنا ما نريد الاصلي. انت ما تريد الاصليه، اكو طريقتين بدون الاصليه. اي. بدون الاصلية تجيب مفتاح هذا اللي بس دوسة وتشيل ايدك، ماكو؟ ها. شايف ال switch اللي تدوسه؟ اكو ب Harbor Tools يبيعون من عنده ب6 دولارات، لونه فضي، دقمه تدوس بيها وايرين طالعات احمر واسود. دوسة وتشيل ايدك، هذا يعني نسميه الدوسه احنا، هاي بس الضغطه ابو ال spring، تضغطه وتشيل ايدك. اخلي افتح switch وادوس انا، هاي شلون البصمه؟ اي، لا، هو بعدين اسولف لك على البصمه، هذا switch عادي. ها، switch هذا. عادي. شو تسوي؟ توصل الطقه الاخيره، مو للتشغيل، الطقه الاخيرة اللي تفتح عندك الجلوبات. اذا عندك درنفيس مال فحص مال السيارة اللي يجي بيه wire، تحط واحد على البارد، ال clips على البارد، عندك من هذا الدرنفيس؟ ايه. تخلي هذا ال clamp او القفيص على البارد. زين، على ال body مال السيارة يعني. وتفتح switch يعني بالجوزه القديمة عادي، ترجعهن مثل ما انت تحط الدرنفيس الفاحص بالوايرات وتشوف يا هل تفتح switch اخر طقه يشتعل، وترجع تطفي وتشوفه يفصل، وترجع تشغل تشوفه يشتغل، وهكذا. تكتب عليه، تأشره، تعرفه. بعدين تفر ال switch هذا مال التشغيله مال ال self، تشوف يا wire منهن يشتغل ويرجع، تربط wire بين هذا وبين هذا، بس تجلغهن، تجلغ هذا وتجلغ هذا وتربط هذا وهذا، تقوم بس تفتح switch بالمفتاح، يشتعلن عندك القلوبات، تدوس الدقمه تشتغل. هاي الطريقه، والطريقة اذا تريدها بصمه، ادز لك صوره مال جهاز بسيط، يعني تشتريه من eBay، سعره يمكن ب 30 دولار، انا جاي بس كنت يعني اجيبه دائما جماعتي. هذا بصمة تسوي، زين، تخلي المفتاح تربطه جوا ببطن هذا الفكيت من السود، والوايرات تشتغل عليهن، واحد واثنين، طقه اولى وطقه ثانية و switch، وعلى ال brake اكو wire يروح على ال brake، من تدوس brake اكو الوايرين اللي يدخلن بالجوزه مال ال brake، تشوف يا هي منهن، وعلى القفاله. هاي اذا تريد تدوخ نفسك بيها. لا. او اذا تريد تسويها شغلات بسيطه، مو كل الوايرات، كم wire تسوي، ينفتح وهاي تجي بصمة تصير عندك السياره. انا اريد بس الغاء الفقسه بس. بس تلغي الفقسه، سوي هاي الدقمه اللي قلت لك عليها، تقيس يا هي الطقه الاخيره، الطقه الثانية يسموها تشعل قلوبات الدشبول. ويا هي اللي تشغل. تشغل. اللي تشغل wire وقلوب. وتفحص فيه يعني. شوف يا هي اللي تشغل، يا wire اللي يشغل، ويا wire الطقه الاخيره. اقطع الوايرات. توصل من هاي لهاي. تفتح switch وتدوسها، رن، اشتغلت. وبعدين من القاهن اقطع ال wire الواحد هو لو لا لا. اثنين؟ لا، بلا ما تقطعها، تعوفها هي تشتغل السياره، تعوف ايدك من الدقمه، ومن تريد تطفي تطفي بالمفتاح عادي. ها، يعني بس شلون راح اربطهن؟ غير هن وايرات بين الدقمه، غير بيها وايرات هن هي؟ وايرين، مو دا اقول لك وايرين، الطقه اللي تفتح القلوبات بالدشبول. بس الربط شلون؟ يعني غير مثلا اقطع الوايرات الرئيسيات؟ لا، تقطع. البي فيشه. جلغ بس. ها، جلغ، اي جلغ. جلغ، والواير اللي تشغل السيارة بيه، مو تشغل ويرجع ال switch؟ شايفه من تشغل ويرجع؟ هي هاي اللي اريدها. اي، اكو واير تفحصه، قل هي بهاي المجموعة مال الوايرات، واحد واحد تشوف يا هو اللي يشغل، حتى لو تبقى مفتوحة هاي السوداء. شلون فريت انت بالدرنفيس واشتغلت السيارة ورجعت من كيفه؟ تظل تفحص الوايرات واحد واحد، تشوف يا هو اللي يشغل، حتى لو تشتغل السيارة ارجع طفيها وارجع شغل وارجع طفيها وارجع شغل، لحد ما تلقي الواير اللي يعطي ايعاز لل self، يعطي امر لل self، يعني يشغله ويرجع. تربط ابو الطقه الثانية ويا الواير هذا اللي يشغل ال self بدقمه، تجلغهن وتشدهن وتفتح switch بالسيارة مالتك وتدوس هاي الدقمه. ها، ابو الطقه الثانية ويا ابو الطقه الاخيره. ويا ابو الطقه الاخيره. عادية، ويا اللي تشغل ال self يعني. تفحصهن بدرنفيس فاحص مال سياره، اذا عندك واحد، لو ما عندك. ما عندي، بس اسوي لي اربط. لا، موجود ب5 دولارات بهاربر، ما يحتاج تسوي يعني. ايه، اربط تشتري اربط البارد بال battery. بارد، هو باوع، تشتري من هاربر هو وقلوبه كامل وهاي مالت القفيص ب6 دولارات، اكو ارخص واكو يعني النوع الزين ب6 دولارات. بهذا كلابه، مثل الكلابه، ماكو مثل القراصه. تحط القراصه على البارد، على ال body مال السياره، وتبدي تفحص به هو. افحص واير واير. اي، هو يجي فيه قلوب ب6 دولارات لو ب5 دولارات. واي واحد يشتغل، اي واحد افر ال switch ويشتغل القلوب. اي، تشوف اي واحد الطقه الثانيه، مو الطقه الاولى، الطقه الاولى هم راح يشتعل، تفحصهن يشتعل عندك القلوب. الطقه الثانية تفحصه بالطقه الثانيه، مو بالطقه الاولى، لان بالطقه الاولى انت من راح توصل للطقه الثانية راح يصير عندك اثنين وايرات يشتعلن. فانت تشوفه بالطقه الاولى يا هو، تعوفه. اوفه. بعدين تدور على ابو الطقه الثانيه، الطقه الثانية والهاي تطفي وتشغل بيه، تشوفه okay هو، تحفظ الواير او تكتبه بورقه يمك، وبعدين تروح تشوف الواير اللي يشغل ال self هذا اللي يشغل ويفصل من كيفه، ماكو؟ تشوف هذا الواير يا هو منهن، تربطه بالطقه الثانية ويا هذا بال switch وانتهت. هو هذا ال switch موجود منه هم بهاربر ب6 دولارات، يجي في وايرين، واير احمر وواير اسود. هو مسوي للتشغيل ال emergency لاي سياره، سعره هم ب6 دولارات، تجيبه ب6 دولارات. اقول اكو يجي بقراصات واكو يجي بوايرات، ثلاث اربع اشكال، انت تجيب بس اللي طالعه منه الوايرات، تحطه جوا، تسوي لك مكان له، هو ما تشتغل به السياره، لان قلت لك انت راح تفتح switch وتدوس بس تشغل ال self. بالضبط، وبعدين من هذا طفيها من ال switch وطفيها من طفيها من ال switch عادي، اي، يعني هذا هو. لا، ما تطفى من ال switch، تطفى من عدة دقمة هي نفسها يمكن. لا، تطفى من ال switch. بس ليش الدقمه بس تشغل لك المحرك وخلص. كانما انت شغلت بال switch وهديت ايدك. اي، شلون شغلت بالمفتاح وهديت ايدك؟ هاي هم. اقول لك شغل بيد ايدك. زين، ليش ما تطفي بال switch؟ ليش ما اربط الوايرات اثنيناتهن والغي هالسالفه؟ ما ما يصير، ما يصير. اربط اثنيناتهن، خليهم مفتوحات دائما. لا، سوي هاي الشغلة احسن لك، مو بيها هذه، بيها شريحة تصير ما تشتغل عندك السياره. ها، لازم زين، هاي كل تشغيله اطفيها واشغلها كل تشغيله. اي، سوي هاي الدقمه وتروح، بعد انسى الوضعيه. ماشي اخوي، انت عندك شغل ادري. اي، تريد البصمه؟ ادز لك جهاز البصمة البسيط تسوي. لا. جهاز بسيط، كلش بسيط هو هذا جهاز البصمه. عندي، تريد من تصير بالبيت اطلعه من eBay وادز لك اياه. اذا تريد تسويها بصمه، واذا تريد هاي الشغله، هاي الشغلة بلا البصمه. زين، هاي الدقمه عاديه انفرج كانما الدقمه مال globe، مو؟ لا، اكو دقم، لا، لازم امبيريه عالية شويه. اكو دقم هو قلت لك بهاربر تروح انت من تشتري هذا الدرنفيس. زين، اكو دقم راح تلقيهن لونهن silver فضي هيجي مبينة touch، وبيها وايرات اثنين، واحد اسود واحد احمر. يعني هي الدقمه من تدوسها هي ترجع من كيفها؟ إيه، هي ترجع من كيفها. اي. تشغل وترجع شلون دقمه مالت الجرس. عافية مثل مالت الجرس. افتهمت. هو هي عند هاربر تلقيها، هم مسويها emergency مال هيك سوالف، مال سلف، مال شغلات مال السيارة يعني. افتهمتك. فيها wire اسود، wire احمر، اكو wire بيه كليبسات، اكو wire بدون كليبسات، اكو wire رفيع، اكو wire مو رفيع، يعني راح تلقيها ثلاث اربع اشكال، هي نفس الدقمه بالضبط، بس هم الوايرات المختلفة فيها. يعني انت تجيب ام الوايرين، لا تجيب بيها كليبسات، ام الوايرين، وهذا هو. وجيب لك هذا الدرنفيس منهم مال السياره، مكتوب عليه 6 12، ب wire طويل وب clips، wire شوية متين، مو ابو ال wire الرفيع. ابو ال wire الرفيع يمكن ب3 دولارات، ما ادري ليش. جيب ابو ال wire المتين يبقى عندك عمر. إيه. يعني كل ما راح يكلفنك 15 دولار. No tax. سويهن وضبطهن وخلي لك ورقة وقلم حتى تعرف يا wire الطقه الثانيه، يا wire ال starter، نسميه ال starter يعني السلف، يا wire ال starter، وتربط هذا ويا هذا وتشدهن ب tape، تشلغهن وتشدهن ب tape. واذا الوايرات قصار طول الوايرات، حط لك اياها، شوف يا مكان انت يعجبك تخليها، وهذا هو. يعني حتى ذا السيارة تدوس الدقمه تقوم تدير سلف، بس ما تشتغل لان نار ما بيها. نار ما بيها، لازم سلف، صح، فهمتك. اي، لازم تفتح switch على مود تدوس. يعني هي تقوم تشغل عادي، تسمع السلف يدور، بس نار ما بيها، ما واصله النار. ما تشتغل السيارة. افتهمتك. يعني لا تخاف منها، عادي يعني. اي. ما دام ما مفتوح switch ما تشتغل السياره. صحيح، انا شلون جاي كاظه بيدي هسه انا هذا الاسود الكتف في الكتف اللي شغلته. إيه، هو وجاي فتح. عندنا الوايرات الاثنين ذني مال الطقه الثانية وال starter مال السلف يعني. طبعا جاي فتحه، انا جاي فتحه ماكو، على مود اسويها صلحه من جوا لو لا. أسوي. لا، ما يصلح، ما يصلح، خلي يولي كل وانت خابرتني هسه، وانت خابرتني وانا جاي اسجل فيديو. لا، تفتحه ترى تتورط بس تفتحه. صدق والله. صجمه و spring وما اعرف شنو، صجمات اثنين وسبرنجات اثنين، مدري ثلاثه، وهاي ال fiber المكسورة اللي هي الفقسه على قولتك انت، زين. اي، قلت اشيلها، هي الفقسه اشيلها. لا، ما تنشال، تدوخك، عوفه، سوي طريقتي اسهل لك بسرعه. ها، خوش. اي، لو تروح تجيب لك وحده من ال junkyard، تشوف لك مثل سيارتك اربع بيبان بابتين نفس الموديل، تشلع هاي مالتها السوق. هو انا ما عندي مشكله، اروح اجيب بال junkyard اسهل، بس شنو انا اضوج من هاي الفقسه، يعني انا عندي مبدا. هو قلت لك ماكو غير هاي الدقمه. هي اضوج من الفقسه، هي. الغي الفقسه. اي، علي بالدقمه، هي هاي، هي هذا الحل الوحيد. الدقمه، بس تفتح switch وتدوس الدقمه، هاي هي. ان شاء الله هسه راح اروح هاي تصير هاي سيارة مال سباق. هايبر، راح اروح الهايبر، اسمه هايبر، راح اروح تروح هاي الهاربر تشتري هذا الدرنفيس هايبر. وتشتري الدقمه. خوش، هسه ان شاء الله حتوكل واسوي. ماشي اخويا، ماشي. انا البارحة شفت الفيديو، البارحة كنت انت صار لك نص ساعة من النزله، بس كنت تعبان واريد انام، قلت هسه هذا تعال اشرح له، وهو اول وتالي باكر الصبح راح تصير، بعد بالليل ما تسوى. لا، بالليل حتى على قولتك، ايه. قلت ما تسوى، قلت الصبح اخليه ينتظره منا لما يقعد، لما هاي وخابره اقول له هيك وهيك. تسلم. هاي. واذا تسلم. تريد مال البصمة تسويها، ادز لك الجهاز مال البصمه. لا. تشتريه. هذا شوي ارواح تراوالي اسهل. هذيك وياه بعدين. خريطة. هو جهاز البصمة وياه خريطه، يعني ما تدوخ، يعني شلون يقول لك، دازي لك وياه خريطة حتى الحشاك، يعني الاعمى يعرف يشد. حلو. إيه، شغلة كلش بسيطة. واذا البصمة أربع خمس وايرات وتالي يصير عندك بصمة والمفتاح بجيبك. لا تدير self ولا ابد. وعلى بصمتي لو اي واحد يجي يبصم؟ لا، اي واحد اذا عنده المفتاح مثل ذني. ها، نفس الشيء، يعني نفس عمل هاي. تدوس brake وتشغل، بس كون المفتاح بجيبك وهاي ايه. ها، المفتاح بجيبي. ايه، تريد تربط الفتح والقفل مال السيارة بيه، تريد تستعمل الفتح والقفل العادي، اذا تدوخ عوفه على المفتاح العادي، واذا ما تفوت عوفه على هذا. والله. بس ابو البصمة في شغله اضافية لازم اعلمك فيها. حلوه. هو شغلته كلش بسيطه، ما بي. هسه بس اوصل للبيت، اخلص شغل اوصل للبيت، ادز لك اياه كم wire. يعني هو يرهم للدوج وللفورد وللشوفر وللمدري، هو للامريكي عامه، وحتى الياباني يصير وكله يصير. يعني هذا ابسط جهاز مال بصمه، ابسط جهاز. حلو. اكو نوع اللي تتقرب يم السيارة وتبتعد منها، هذا ما هذا لا، تفتح وتسد كانما حالك حال السيارات العاديه، بس شنو؟ بجيبك، ومن تصعد بالسيارة تدوس، هاي هي. حلو والله حلو، بس هسه خلينا هسه احنا على امكانياتنا هاي. هسه سوي هاي. وهم بعدين ادز لك الجهاز، اذا كل شيء يصير تقدر تدز لك، تسوي order الواحد تضمه عندك بالبيت. تريد تسوي ذيك الكرايسلر ال minivan، تريد تسوي هاي الشوفر اللي عندك بصمه، تريد تسوي هاي بصمه، تريد تتعلم وحده من السيارات، حتى باكر عقبه اذا تريد تشتري سيارة وتحولها بصمه، همينه تقدر تحولها بصمه. حلو والله حلو، يعني يضوج المفتاح كل ساعة هاي ما شنو. اي، انا هسه كلهن بصمه، انا هن الاساسيات، بس ذيك الدوج انا جبت لها واحد وسويتها بصمة وخلصت منها. ايه. اي، هسه خلينا على هاي هسه. شوي شوي بصمة وخلصت منها. كلهن بصمه. يعني مرة قام اعطوني مفتاح، قالوا لي هاي مفتاح السياره، ظليت اباع، قلت لهم يا سياره؟ هذا مفتاح مال شنو؟ قالوا لي ايش بيك؟ قلت لهم ما اعرف مفتاح، بحيث نسيت مفتاح السياره، نسيته، تدري؟ قاموا يتعقلون عليه، يقولوا لي ايه عيني، قمت تنسى مفتاح السياره؟ قلت لهم لا والله، بس السيارات انا قمت احولهن بصمه، يعني ما اتذكر المفتاح. زين، شلون تفتح السيارة صدق؟ شلون تفتح البيبان مال السيارة؟ هو بيها بالريمونت مالها، بالريمونت. بالريموت، هم بيها ريموت. تفتح وتقفل، اي. اكو نوع توصل يمها وتنفتح، وتوخر من يمها تنقفل، واكو نوع بالريمونت. قلت لك هذا بالريمونت، تفتحها وتسدها وبس تصعد تشغل، هاي. والله هاي والله حلوه، هاي مال واحد يتقرب يمها تنفتح، وهاي تفيدني هاي بالدرداش. ذنيك الاجهزة ابو تتقرب يمها وتنفتح وتوخر منها تقفل، ذاك سعره ب 50 دولار، 60 دولار، حسب. يسوى والله يسوى. اي، هذا سعره ب 30 دولار. انا ادز لك البسيط صورته وانت تشوف بعد بكيفك. ان شاء الله. مو اي، مو ذاك بي وايرات هوايه، يعني لازم تقعد تقراها وتترجمها وتسالني وما ادري شنو. لا لا. لحد ما علمك عليه. لا. هذا لا. البسيط لا، انت وحدك تقدر تسوي. صحيح. اي، لا تسال ولا تشوف، راسا انت تسوي واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمس، ست وايرات، مو أكثر. خمس وايرات يروحن للفيشة الرئيسية، تفصلهن من الجوزة، واربع وايرات يرحن للقفل والفتح مال السيارة، ولل brake واحد، ويمكن لل hand brake واحد. مال ال hand brake الغيه، ها لو واحد إيه للاشارات، يمكن واحد، اثنين للاشارات، واحد يمنى واحد يسرى، لو واحد لللايتات السكن، يعني هيك، يعني شغلته كلش بسيطه. اي، ان شاء الله ان شاء الله، بس هسه خلينا نروح اجيب هذا اللي قلت عليه، ال wire مال globe. اي. ال switch هذا بال wire، لونها فضيه. لونها فضيه. ويسمونه switch start يسمونه يمكن. اسمها push button، push button يعني. push button. خوش. وهذا الدرنفيس ابو شو اسمه. والدرنفيس. ان شاء الله ان شاء الله حبوب، ما ادخلك انا ازيد. يلا، انا عندي طلب وصلت لهم. ماشي، مشكور مشكور. يلا ماشي. الله. اي شيء تحتاج، قلت لك انا قايل لك اتصل بي. ادري بك والله. اتصل بي، لا تستحي بابا، احنا اخوان، لا تستحي. كفو كفو والله. يلا. كفو. ماشي. ماشي. okay. الله وياك، الله وياك. شنو تريد تسوي السياره؟ قل لي شوكت تريد تسوي هذا هاي حتى اوقف تفتح كاميرا واقول لك واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. خوش، ماشي، اذا عصت علي ان شاء الله اقول لك. okay، يلا. ماشي. ماشي. يا أخوي. خلص صعدهم بعد، ذولا اجوا. ماشي، الله يلا، الله مع يرزقك يا رب. السلامة. مع السلامة. الله، مع السلامه. هاي انحلت، حلت. كفو والله منكم، كفو. هذا ولد اسمه محمد من ساكن بنيويورك وعنده قناة على اليوتيوب، إذا تريدون تفرجون عليها، لتصليح السيارات، اسمه دكتور السيارات. هو صدق يعني دكتور وفاهم بالسيارات، ولد عراقي موجود بنيويورك، قناته مكتوب دكتور السيارات بالإنجليزي. إذا تريدون تشوفون قناته تروحوا له، تستفادون من عنده هواي. هسه نروح نشتري الادوات ونروح. انا جاي افتحها على مود الغي هاي، بس هاي الشغله ما اقدر لها، هي تصير بس ما اقدر لها. يلا.